مساء مجهول بالمطر. هذا المساء سيقول لك المطر: أعرف شجرة وحيدة هناك، الطريق إلى قصرها محفوفة بظمأ يطول، وأخشى. قل له: القصائد التي تشغل بال النجوم تنتظرك عارية الحبر تحت تلك الشجرة. مطر مسكين يجهل أبسط الأشياء، يطرق بابك وقد غادرت منزلك منذ سنين. ها هو مبتل الثياب، فقد نسي كعادته أن يأخذ مظلته العتيقة التي أهداها له أحدهم، لا يذكر الآن من هو قبل أن يموت بساعات. ستقول لك: أنت خفيف كغيم، والمطر الذي بك كأنه قادم لتوه من سرير سمائه السابعة. أنت خفيف الغيم، فاختر سوى الأناشيد أرجوحة لك. لا تتأمل كثيرا في حنينها وقد تشظى حين طار طيرك، فلا غيمة ولا أناشيد ولا المطر الذي يطقطق أصابعه في الخارج. خبره أنهم أقاموا البيوت كي يتشرد في الطرقات وسطوح البنايات والجدران، وكي يسيل وهو يرجف من البرد، ولكن لا أحد سيفتح له الباب أو يأويه ليلة واحدة في غرفة الضيوف.